بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين واجعلنا هداة مهتدين. كنا وقفنا على باب الأذان في كتاب الصلاة. تفضل شيخ. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا والحاضرين. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب الأذان هو في اللغة الإعلام. قال الله تعالى: وأذان من الله ورسوله، أي إعلام. وفي الشرع إعلام بدخول وقت الصلاة أو قربه لفجر بذكر مخصوص. والإقامة في الأصل مصدر أقام، وفي الشرع إعلام بالقيام إلى الصلاة بذكر مخصوص. وفي الحديث: المؤذنون أطول الناس عناقا يوم القيامة، رواه مسلم. وهما فرضا كفاية لحديث: إذا حضرت الصلاة فليؤذن لكم أحدكم وليؤمكم أكبركم، متفق عليه. طيب نقف هنا يا شيخ. قال المصنف رحمه الله: باب الأذان. أول مسألة ترد هنا وهي مشروعية الأذان. فالأذان شرع في السنة الأولى من الهجرة كما ذكره ابن حجر في الفتح. وسبب مشروعيته أن المسلمين لما فرضت الصلاة وفرضت في أوقاتها كان المسلمون يتحينون الصلوات وليس ينادي بها أحد، فتشاوروا في ذلك فقال بعضهم: اتخذوا ناقوسا مثل ناقوس النصارى، وقال بعضهم: اتخذوا بوقا كبوق اليهود. فقال عمر: أولا تبعثون رجلا ينادي بالصلاة؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا بلال قم فنادي بالصلاة. فكانوا ينادون الصلاة الصلاة أو الصلاة جامعة إلى أن رأى عبد الله بن زيد الأذان. وجاء عن عمر رضي الله عنه أنه رأى مثل رؤيا عبد الله بن زيد. وحديث رؤيا عبد الله بن زيد هي مذكورة في الصحيح. والعلماء رحمهم الله يقدمون الأذان على باب شروط الصلاة، لأن الأذان مقدمة لفعل الصلاة، فهو إعلام بوقتها، والوقت من شروطها. أما مؤذن رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال العلماء هم 5: بلال، وابن أم مكتوم وهما في المدينة، وأبو محذورة كان يؤذن بمكة، وسعد القرظ كان يؤذن في قباء، وأخو صداء زيد بن الحارث الصدائي. وذكر العلماء هنا مسألة، وأنا أذكر المسائل التي ذكرها فقهاء الحنابلة في كتبهم الموسعة: هل أذن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ ذكر هذه المسألة فقهاء الحنابلة ونقلوها عن غيرهم من الشافعية، فقالوا أن النووي وتبعه ابن الرفعة والسبكي والسهيلي في الروض الأنف ذهبوا إلى أن النبي صلى الله عليه وسلم أذن مرة، كما عند الترمذي من حديث يعلى ابن مرة أن النبي صلى الله عليه وسلم أذن على راحلته وكان في سفر. وابن حجر ذكر أن الحديث الوارد عند الترمذي جاء في رواية عند أحمد فأمر بلالا أن يؤذن، يعني النبي صلى الله عليه وسلم لم يؤذن هو، وإنما أمر بلالا أن يؤذن. فيكون المقصود أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بالأذان ولم يؤذن بنفسه، وهذا هو المرجح. هل الأذان يكون للوقت الذي تفعل فيه الصلاة أو الذي وجبت فيه؟ ظاهر كلام الأصحاب أن الأذان يسن أول الوقت، سواء كان سيؤديها في أول الوقت أو سيؤخرها عن أول وقتها، بمعنى لو كان له عذر في التأخير، كما سيأتينا في باب شروط الصلاة أنه يشرع تأخير صلاة الظهر عند شدة الحر. فلو كان سيؤخر الظهر مثلا، هل يؤذن في أول وقتها ولا يؤخر الأذان إلى حين يصلي؟ فقهاء المذهب عندنا رحمهم الله يرون أنه يؤذن في أول الوقت سواء كان سيؤخرها أم لا. شيخ الإسلام رحمه الله يرى أنه يؤخرها إلى حين فعلها. من المسائل أيضا: هل الأذان أفضل أم الإقامة؟
المذهب يرى أن الأذان أفضل لزيادة ألفاظه ولأنه أبلغ في الإعلام. وهناك مسألة يذكرونها: هل الأذان أفضل أم الإمامة؟ والمذهب يرى أن الأذان والإقامة أفضل من الإمامة لورود الأخبار الكثيرة في فضله، ولأنه جاء في الحديث وإن كان فيه ضعف: الإمام ضامن والمؤذن مؤتمن، اللهم أرشد الأئمة واغفر للمؤذنين. قالوا: والأمانة أعلى من الضمان، لأن في الحديث الإمام ضامن. قالوا: الأمانة أعلى من الضمان والمغفرة أعلى من الإرشاد. وروي عن الإمام أحمد في رواية أخرى تفضيل الإمامة، قالوا: لأن النبي صلى الله عليه وسلم تولاها وكذلك الخلفاء الراشدون، ولا يختارون إلا الأفضل. وأجيب بأنهم تركوا الأذان لضيق وقتهم وانشغالهم بأمور الناس وشؤونهم. هذه جمل من المسائل قدمنا بها قبل الكلام على ما ذكره المصنف في المتن. المصنف رحمه الله عرف باب الأذان، قاله في اللغة الإعلام. قال الله تعالى: وأذان من الله ورسوله، أي إعلام. وفي الآية الأخرى: وأذن في الناس بالحج، أي أعلمهم. قال: في الشرع إعلام بدخول وقت الصلاة أو قربه لفجر بذكر مخصوص. وبعض الفقهاء يقولون كان الأولى أن يقال إعلام مخصوص للصلاة دون أن يقول بدخول وقت الصلاة، لأن الأذان قد يكون في أحوال ليس فيها دخول لوقت الصلاة، كما لو كان الإنسان عليه فوائت، عدد من الصلوات الفائتة فأذن، وسيأتينا ذكر هذه المسألة. قال: والإقامة في الأصل مصدر أقام، وفي الشرع إعلام بالقيام إلى الصلاة بذكر مخصوص. ثم ذكر مسألة هنا وهي فضل الأذان، واستدل لها بحديث واحد. قال: وفي الحديث: المؤذنون أطول الناس أعناقا يوم القيامة، رواه مسلم. وضبط لفظ أعناقا بالفتح أعناقا، وإعناقا بالكسر، وهو بالفتح يعني أطول رقابا، فهم يتطلعون في البرزخ ليؤذن لهم في دخول الجنة، أو كناية عن الرئاسة والسؤدد. وبالكسر إعناقا أي أسرع سيرا يوم القيامة، وقيل كناية عن العمل. وهناك أحاديث أخرى بفضل الأذان، منها حديث النبي صلى الله عليه وسلم في الصحيحين: لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا. ومنها حديث: لا يسمع صوت المؤذن جن، أو لا يسمع صوت المؤذن جن ولا إنس ولا شيء إلا شهد له يوم القيامة. قالوا: وهذا ورد في فضل متابعة المؤذن وفي فضل السماع له، ففي كون الإنسان يؤذن بنفسه أولى. تفضل يا شيخ. هما فرضا كفاية لحديث: إذا حضرت الصلاة فليؤذن لكم أحدكم وليؤمكم أكبركم، متفق عليه. على الرجال الأحرار المقيمين في القرى والأمصار، لا على الرجل الواحد ولا على النساء ولا العبيد ولا المسافرين، للصلوات الخمس المكتوبة دون المندورة، المؤدات دون المقضيات، والجمعة من الخمس، ويسمان بمنفرد وسفرا ولمقضية. يقاتل أهل بلد تركوهما، أي الأذان والإقامة، فيقاتلهم الإمام أو نائبه، لأنهما من شعائر الإسلام الظاهرة. وإذا قام بهما من يحصل به الإعلام غالبا أجزأ عن الكل وإن كان واحدا، وإلا زيد بقدر الحاجة كل واحد في جانب أو دفعة واحدة بمكان واحد، ويقيم أحدهم، وإن تشاحوا أقرأ، وتصح الصلاة بدونهما لكن يقرأ. نعم. ذكر المصنف هنا حكم الأذان والإقامة، قال: هما فرضا كفاية، وهذا تقرير المذهب وهو الصحيح المعتمد، وهو من المفردات، والجمهور على أنهما سنة. وعن الإمام أحمد رواية توافق الجمهور بأن الأذان والإقامة سنة، وعنه رواية ثالثة بأن الأذان والإقامة فرضا كفاية في الأمصار دون غيرها. ثم استدل على ذلك بحديث: إذا حضرت الصلاة فليؤذن لكم أحدكم وليؤمكم أكبركم. قالوا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: فليؤذن، وهذا أمر،
وقال أحدكم دليل على أنه فرض على الكفاية وليس على الأعيان. واستدلوا أن بلالا كان يؤذن للنبي صلى الله عليه وسلم فكان يكتفى بأذانه فدل على أنه فرض كفاية. واستدلوا على ذلك أيضا بأنه من شعائر الإسلام الظاهرة كالجهاد، والجهاد من فروض الكفاية وكذلك الأذان. قال على الرجال، طبعا لما قال على الرجال هل المقصود هنا، هل المصنف قصد الجمع يعني أن يكون أقل الجمع 3، ولا نقول لو كانوا 2 يؤذنون أو يؤذنان؟ قال فقهاء المذهب ليس الجمع هنا مقصودا، فلو كان هناك شخصان 2 فيؤذن أحدهم كما جاء في حديث فليؤذن لكم أحدكم وهما 2. ثم قال الأحرار دون العبيد فليس الأذان بواجب عليهم. قال المقيمين في القرى والأمصار، المقيمين دون المسافرين في القرى والأمصار. القرى هي المدن الصغيرة والأمصار البلاد الكبيرة. ولماذا ذكرها المصنف؟ لأن هناك قول في المذهب بأن الأذان كما ذكرته قبل قليل رواية عن الإمام أحمد إنما يجب في الأمصار فقط، يعني البلاد الواسعة الكبيرة. قال لا على الرجل الواحد ولا على النساء، يعني ليس الأذان بواجب على الرجل الواحد، وسيذكر بعد قليل أنه يسن الأذان في حق المنفرد. ثم قال ولا على النساء، يعني ليس الأذان بواجب يعني بفرض كفاية على النساء. والمذهب أن الأذان في حق النساء مكروه وليس فقط مباح، إنما يرون أنه مكروه. قالوا لأنه للإعلام والمرأة لا يشرع لها إعلام غيرها. قالوا ولأن فيه رفع صوت والمرأة لا يشرع لها رفع الصوت. قالوا ولأن الأذان وظيفة الرجال وفي قيام المرأة به تشبه. وفي رواية عن الإمام أحمد أنه يسن الأذان للنساء كالرجال. قالوا لأن عائشة رضي الله عنها كانت تؤذن وتقيم، وهذه رواية أخرى عن الإمام أحمد، لكن نحن نذكر المعتمد ثم نذكر الرواية الأخرى. قال ولا العبيد ولا المسافرين، طبعا لأنه ذكر قبل قليل الأحرار وسيذكر أيضا مسألة المسافر. ثم قال للصلوات الخمس، وهذا بالإجماع أن الأذان إنما يكون للصلوات الخمس. خرج بقوله الصلوات الخمس العيد والكسوف والاستسقاء ونحوها، فإنه لا ينادى لها بالأذان، وإنما ينادى لها على المذهب بقول الصلاة جامعة. نعم. قال المكتوبة دون المنذورة، فالمنذورة لا يؤذن لها على المذهب. المؤدى دون المقضيات، طبعا لا يؤذن لها وجوبا، وإلا سيذكر بعد قليل أن الأذان يستحب. ثم قال والجمعة من الخمس، قصد هنا أن صلاة الجمعة لم يذكرها استقلالا لأنها مندرجة ضمن الصلوات الخمس. ثم قال ويسنان لمنفرد. قالوا وهو يسن للمنفرد بدليلين. دليل الأول حديث المسيء في صلاته لما علمه النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة، قال إذا أردت الصلاة فأحسن الوضوء ثم استقبل القبلة فكبر. وجه الدلالة أنه لم يأمره بالأذان، ولو كان واجبا في حقه لأمره. والدليل الثاني استدل بحديث عقبة بن عامر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يعجب ربك من راعي غنم في رأس شظية بجبل يؤذن للصلاة ويصلي، فيقول الله عز وجل انظروا إلى عبدي هذا يؤذن ويقيم الصلاة يخاف مني قد غفرت لعبدي وأدخلته الجنة. وهذا الحديث يدل أيضا على فضل الأذان وعلى أن الأذان مستحب ومسنون في حق المنفرد. قال وسفرا، يعني يسن الأذان للشخص إذا كان مسافرا، لما ورد أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يؤذن له في السفر والحضر، ولم يرد أنه صلى الله عليه وسلم في شيء من أسفاره كان يترك الأذان، يعني كان يترك الأذان فلا يؤذن. ولأنه قد أمر به صلى الله عليه وسلم مالك بن الحويرث في الحديث لذكرناه إذا سافرتما فأذنا وأقيما. وهناك قول آخر في المذهب بأن الأذان في السفر
واجب كالحضر وليس مسنونا فقط. قال ولمقضية، وهنا أنبه تنبيه، إذا قلنا قول في المذهب والرواية وجه، القول يشمل الرواية والوجه، وأما إذا قيل رواية فالمقصود أنها عن الإمام أحمد، والوجه عن من؟ عن أصحاب الإمام أحمد. إذا قلنا قول فيكون هناك تردد، هل هذا ورد رواية منصوصة عن الإمام أحمد ولا ورد عن الأصحاب؟ فيقال قول حتى يشمل هذا وهذا. ولمقضية لفعله عليه الصلاة والسلام عندما نام عن صلاة الفجر ولم يستيقظ هو الصحابة إلا بعد أن طلعت الشمس، فأمر أصحابه أن يغادروا المكان وقال إن هذا مكان حضرنا فيه الشيطان، وأمر بلالا أن يؤذن ثم صلى راتبة الفجر ثم أمره أن يقيم ثم صلى بهم الفجر. وهذه الصلاة كانت مقضية لأن النبي صلى الله عليه وسلم قضاها بعد طلوع الشمس. قال رحمه الله: يقاتل أهل بلد تركوهما، تركوا الأذان والإقامة، ثم قال يقاتلهم من؟ الإمام أو نائبه، لا يترك لعموم الناس لئلا يصبح الأمر فوضى، ولأن هذا من حقوق الإمام فلا يفتات عليه فيه. قال لأنهما من شعائر الإسلام الظاهرة، ويدل على ذلك من سنة النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يغير إذا طلع الفجر، فإن سمع أذانا أمسك وإلا أغار. والمصنف رحمه الله قال تركوهما، فيفهم منه أنه لو حصل الترك لأحدهما دون الآخر، يعني تركوا الأذان ولم يتركوا الإقامة، فهل يقاتلون؟ أي. وأغلب فقهاء المذهب قالوا أنهم لا يقاتلون إلا إذا اتفقوا على الترك، إذا ورد منهم اتفاق على الترك فإن هؤلاء هم الذين يقاتلون. أما إذا وقع الترك اتفاقا يعني دون اتفاق منهم، يعني وقع هكذا، فإنهم لا يقاتلون. قال وإذا قام بهما يعني بالأذان والإقامة من يحصل به الإعلام غالبا أجزأ عن الكل وإن كان واحدا، فيكفي مؤذن واحد إذا كان يسمعهم، وإلا زيد بقدر الحاجة، يعني إذا لم يكن يسمعهم فيزاد بقدر الحاجة، كل واحد في جانب من إيش؟ من البلد، أو دفعة واحدة بمكان واحد. وهل يؤذنون في وقت واحد ولا واحد بعد واحد؟ لما قال أو دفعة واحدة بمكان واحد، أيوة. قالوا إن كان الصوت لا يتداخل، كان يكون بعضهم يؤذن في جهة والثاني في جهة والثالث في جهة ولا يتداخل الصوت فيؤذنون دفعة واحدة، وإن كان يحصل تداخل في الصوت فيؤذن واحد ثم يليه الآخر، لأن قديما لم يكن لديهم الميكروفونات الآن، فكان يؤذن واحد حتى يسمع الجهة هذه، ثم إذا انتهى يؤذن واحد يسمع الجهة هذه، ثم إذا انتهى، وهكذا. قال ويقيم أحدهم، يعني أحد الذين أذنوا لو كان هناك أكثر من واحد أذنوا فيقيم واحد من هؤلاء الذين أذنوا. وإن تشاحوا أقرع بينهم، إن تشاحوا في ماذا؟ في الإقامة فيقرع بينهم في من يقيم، لأن القرعة هي سبب أو سبيل إلى تمييز الحقوق والمستحقين. قال وتصح الصلاة بدونهما، يعني تصح الصلاة بدون الأذان والإقامة ولا تعتبر باطلة. وقد ورد عن علقمة والأسود أنهما دخل على ابن مسعود فصلى بهما بلا أذان ولا إقامة، وهذا موقوف على ابن مسعود ليس مرفوعا، لكنه من فعل الصحابة ويحتج بفعل الصحابة. وابن قدامة رحمه الله في المغني قال لا أعلم أحدا خالف في ذلك إلا عطاء، حيث أوجب الإعادة في نسيان الإقامة، يعني أوجب إعادة الصلاة في من نسي الإقامة، وإلا فهو يحكي عن الجمهور أنهم يصححون الصلاة بدون أذان وبدون إقامة. قال لكن يكره، وتصح الصلاة بدونهما لكن يكره. لكن يكره ماذا؟ وتصح الصلاة بدونهما لكن يكره، هو قال يكره ما قال تكره. أيوة، قالوا الضمير هذا قالوا يعني يكره فعل الصلاة بدون أذان وإقامة، يكره فعل الصلاة بدون الأذان والإقامة. تفضل. أحسن الله إليكم. قال وتحرم أجرتهما، أي يحرم أخذ الأجرة على الأذان والإقامة لأنهما قربة لفاعلهما،
لا أخذ رزق من بيت مال من مال الفيء لعدم متطوع بالأذان والإقامة فلا يحرم كأرزاق القضاة والغزاة. وسنة أن يكون المؤذن. طيب، ذكر هنا مسألة، قال وتحرم أجرتهما، أي يحرم أخذ الأجرة على الأذان والإقامة لأنهما قربة لفاعلهما. وقد جاء في حديث عثمان بن أبي العاص أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له اتخذ مؤذنا لا يأخذ على أذانه أجرا. وهذا الحديث متكلم فيه من ناحية السند، لكن الترمذي رحمه الله قال والعمل على هذا عند أهل العلم. والترمذي إذا قال مثل هذا دل على أن هذا تقوية للاحتجاج بهذا الحديث، وأن غالب عمل العلماء عليه. قال وتحرم أجرتهما، هل المقصود هنا أخذا وإعطاء ولا أخذا ولا إعطاء؟ لا، عبارة المصنف تشمل أمرين، تحرم أجرتهما أخذا وإعطاء، يعني يحرم على جماعة المسجد أن يتفقوا مع شخص أن يؤذن لهم ويعطونه مبلغا، هذا المقصود هنا. لكن ذكر فقهاء المذهب هنا قالوا لو لم يحصل هذا إلا في مثل هذه الحالة، بمعنى أن ما وجدنا أحد يمكن أن يؤذن إلا إذا دفعنا له مبلغ وأعطيناه إياه. فما الحكم هنا؟ ما الذي يحرم؟ الأخذ. قالوا فيحرم هنا الأخذ دون الإعطاء. واضح؟ يعني الأصل أن الأخذ والإعطاء محرم إلا إذا لم يوجد متبرع أو لم يوجد أحد، لأن سيذكر المصنف هنا أن ما يأخذه الإنسان على الأذان له ثلاث صور: إما أن يكون على سبيل الأجرة، يتفق جماعة المسجد مع شخص يؤذن بهم ويعطونه مبلغا في نهاية الشهر، فهذا هو الذي قصده المصنف بالتحريم. الصورة الثانية أن يكون على سبيل الجعالة، فيقول جماعة المسجد من أذن لنا أعطيناه كذا، فهذا لا يحرم على سبيل الجعالة وليس على سبيل الأجرة المتفق عليها. الصورة الثالثة أن يكون هذا لسماه المصنف رزق من بيت المال، اللي هو يسمى الآن مكافآت الأئمة والمؤذنين، فهذا يجوز. ولذلك نعود إلى كلام المصنف، قال وتحرم أجرتهما، قلنا المقصود أخذا وإعطاء، أي يحرم أخذ الأجرة على الأذان والإقامة. قال لأنهما قربة لفاعلهما. ثم قال لا أخذ رزق من بيت المال لعدم متطوع، وهذا قيد مهم، يعني أنه لا يعطى أحد رزق من بيت المال، لا تعطى المكافأة لإمام أو مؤذن إلا إذا علم المتطوع. قال لعدم متطوع بالأذان والإقامة فلا يحرم كأرزاق القضاة والغزاة، يعني قياسا على ما يأخذه القضاة وما يأخذه الغزاة، فإن هذا ليس مرتبا رسميا لهم، وإنما هو رزق من بيت المال. نعم، تفضل. وسنة أن يكون المؤذن صيتا أي رفيع الصوت لأنه أبلغ في الإعلام، زاد في المغني وغيره، وأن يكون حسن الصوت لأنه أرق لسامعه، أمينا أي عدلا لأنه مؤتمن يرجع إليه في الصلاة وغيرها، عالما بالوقت ليتحراه فيؤذن في أوله، فإن تشاح فيه اثنان فأكثر قدم أفضلهما فيه أي فيما ذكر من الخصال، ثم إن استووا فيها قدم أفضلهما في دينه وعقله، لحديث ليؤذن لكم خياركم رواه أبو داود وغيره. ثم إن استووا قدم من يختاره أكثر الجيران لأن الأذان لإعلامهم. ثم إن تساووا في كل قرعة فأيهم خرجت له القرعة قدم. نعم، ذكر المصنف هنا جمل من السنن في المؤذن. قال وسن أن يكون المؤذن صيتا، ثم بين معنى كونه صيتا، قال أي رفيع الصوت لأنه أبلغ في الإعلام. قال وزاد في المغني وغيره وأن يكون حسن الصوت لأنه أرق لسامعه. والعلماء يستدلون على هذا بحديث ألقه على بلال فإنه أندى منك صوتا. قالوا ومعنى أندى منك صوتا يشمل أمرين: أرفع صوتا وأحسن صوتا، يعني يشمل ارتفاع الصوت وعلوه، ويشمل أيضا حسن الصوت. ولذلك
في الصحاح للجوهري لما قال أندى منك صوتا قال أي بعيد الصوت، ولم يفسره بأن معنى حسن الصوت، فدل على أنه يشمل هذا ويشمل هذا. قال أمينا أي عدلا. طبعا جاء في حديث عن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أمناء الناس على صلاتهم وسحورهم المؤذنون. أمناء الناس على صلاتهم وسحورهم المؤذنون، وقد حسنه الهيثمي. قال لأنه مؤتمن يرجع إليه في الصلاة وغيرها. قالوا وغير الأمين يغر الناس بالأذان، لو كان غير مؤتمن فإنه يغر الناس، ربما يؤذن قبل الوقت، خاصة لو كان هناك صيام ونحوه فيتأثر الناس بأذانه. قالوا وهناك علة أخرى في كونه أمينا، قالوا لأنه قديما كان يؤذن في موضع عال مرتفع، فربما يشاهد البيوت المجاورة ويطلع على بيوت الناس القريبة، فيسن أن يكون أمينا لئلا يلقي نظره على شيء لا يجوز له إلقاء نظره عليه. قال عالما بالوقت، أو قال أمينا أي عدلا. نعم. والعدالة هنا ما المقصود بها؟ قالوا العدالة الظاهرة بألا يعلم منه فسق، بألا يعلم منه فسق. فأما من كان فاسقا ظاهرا فسقه فإن أذانه لا يصح. والعدالة الظاهرة المقصود التي تظهر للناس، وضدها العدالة إيش؟ الباطنة. والمقصود بالعدالة الباطنة اطلاع من يعرفون على أمانته وديانته، فهنا المشترط العدالة الظاهرة وليست العدالة الباطنة. ولذلك هناك يعني مسألة ذكرها الفقهاء رحمهم الله في من يشترط فيه العدالة الظاهرة ومن يشترط فيه العدالة الباطنة. يذكرون مواضع يشترط فيها العدالة الظاهرة وإن لم يكن في باطنه عدلا، وسيرد في ذكرها في مواضع متفرقة مثل ولي المال، ولي النكاح، ناظر الوقف، المفتي وغيرها، يذكر مثل هذه الصفات. قال عالما بالوقت، قال ليتحراه فيؤذن في أوله. وهذا كان قبل انتشار يعني الساعات والأوقات المحددة الآن، فكانوا يعرفونها بالزوال أو بالغروب أو بطلوع الفجر الصادق ونحوه من الأوقات التي يؤذنون فيها. طيب، قالوا لو أذن الجاهل بالوقت ووافق الوقت فما حكم أذانه؟ يصح ولا ما يصح؟ لو أذن ووافق الوقت يصح أذانه. نعم، قالوا يصح أذانه. من المستحبات والسنن اللي ذكرها المرداوي في الإنصاف وذكرها الحجاوي في الإقناع، ذكرها الفتوحي في المنتهى، أن يكون المؤذن بصيرا، يعني ما يكون أعمى. طيب، يرد عليهم الآن أذان ابن مكتوم. قالوا أذان ابن أم مكتوم لأنه كان هناك من ينبهه، بدليل أنه ورد في الحديث أنه كان يقال له إيش؟ أصبح، يعني أصبح الصباح فأذن. قالوا فالأعمى إن كان هناك من يبصره ويعلمه بالوقت فيقال بأذانه واعتباره، وإن كان هناك يعني أعمى ليس لديه من يبصره ولا من يخبره بالوقت فيتحفظ في أذانه، يعني يتنبه. وليس معنى هذا أن أذانه لا يصح، لأن ما نذكره هنا هو على سبيل الاستحباب والسنن. عليكم السلام ورحمة الله. قال فإن تشاح فيه اثنان، يعني لو تنازع في الأذان اثنان فمن يقدم؟ قال قدم أفضلهما فيه، أي فيما ذكر من الخصال. وش الخصال ذكرها؟ أن يكون صيتا أمينا عالما بالوقت. يستدلون على ذلك بالحديث الذي ذكرناه، ألقه على بلال فإنه أندى منك صوتا، فالنبي صلى الله عليه وسلم فضل بلال. قالوا وبقية الخصال تقاس على هذا. قال ثم إن استووا فيها يعني في إيش؟ في الخصال، قدم أفضلهما في دينه وعقله.
لحديث ليؤذن لكم خياركم رواه أبو داود. قالوا ولأن مراعاة الدين والعقل أولى من مراعاة الصوت، وقد تم التقديم بالصوت، فلأن يقدم بالدين والعقل أولى. قال ثم إن استووا قدم من يختاره أكثر الجيران، لأن الأذان لإعلامهم فكان لرضاهم أثر، ولأنهم أعلم بمن يبلغهم صوته، وأعلم بمن هو أعف في النظر وغيره. وقال المصنف قدم من يختاره أكثر الجيران، لأن لا يمكن اتفاق الجميع، فعبر بالأكثرية لأن الأكثر هنا له اعتبار وله نظر. قال ثم إن تساووا في الكل، يعني فيما تقدم، قرعة، فأيهم خرجت له القرعة قدم. وذكرنا حديث قبل قليل في فضل الأذان يدل على هذا. لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا، فأثبت القرعة والاستهام معناها القرعة في الأذان. وورد أنه لما تشح الناس في الأذان يوم القادسية أقرع بينهم سعد بن أبي وقاص. ومن الملاحظ اليوم أن أحيانا الناس ما يتشاحون في الأذان، يتشاحون في ترك الأذان والبعد عنه، إذا كانوا في رحلة ولا في من يؤذن ينظر بعضهم في بعض إلى أن، فهذا مما يتنبه له، خاصة إذا علم فضل الأذان وأهميته. أمر ثالث مما يدل على القرعة أن القرعة تستعمل كما ذكرنا في تمييز الحقوق والمستحقين، وتستعمل في مثل هذه الصورة. تفضل. وهو أي الأذان المختار 15 جملة، لأنه أذان بلال رضي الله عنه من غير ترجيع الشهادتين، فإن رجعهما فلا بأس. يرتلها أي يستحب أن يتمهل في ألفاظ الأذان ويقف على كل جملة، وأن يكون قائما على علو كالمنارة لأنه أبلغ في الإعلام، وأن يكون متطهرا من الحدث الأصغر والأكبر. ويكره أذان جنوب وإقامة محدث. وفي الرعاية يسن أن يؤذن متطهرا من نجاسة بدنه وثوبه مستقبلا للقبلة لأنها أشرف الجهات، جاعلا إصبعيه السبابتين في أذنيه لأنه أرفع للصوت، غير مستدير فلا يزيد قدميه في منارة ولا غيرها، ملتفتا في الحيعلة يمينا وشمالا، أي يسن أن يلتفت يمينا لحي على الصلاة وشمالا لحي على الفلاح، ويرفع وجهه إلى السماء فيه كله لأنه حقيقة التوحيد، قائلا بعدهما أي يسن أن يقول بعد الحيعلتين في أذان الصبح ولو أذن قبل الفجر الصلاة خير من النوم مرتين، لحديث أبي محذورة رضي الله عنه رواه أحمد وغيره، ولأنه وقت ينام الناس فيه غالبا. ويكره في غير أذان الفجر وبين الأذان والإقامة. نعم. ذكر المصنف هنا عدد جمل الأذان ثم ذكر مستحبات في الأذان، ونتنبه هنا المستحبات اللي ذكرناها قبل قليل في المؤذن من يتولى الأذان، وهنا سيذكر المستحبات التي في ذات الأذان نفسه. قال وهو أي الأذان المختار 15 جملة، يعني جمل الأذان كم هي؟ 15 جملة. استدلوا على ذلك أولا بأنه أذان بلال، فإنه كان يؤذن 15 جملة، وورد في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بلال أن يشفع الأذان ويوتر الإقامة، زاد بعضهم إلا الإقامة، يعني إلا قد قامت الصلاة فهذه تشفع. ثم الدليل الثالث قالوا أن هذا هو الوارد في خبر عبد الله بن زيد في رؤيا الأذان، فهذا ترجيحهم على أن الأذان 15 جملة. قال من غير ترجيع الشهادتين، فإن رجعهما فلا بأس. ترجيع الشهادتين ما معنى؟ أيوة، أن يذكرها سرا، يعني إذا جاء إلى أشهد أن لا إله إلا الله يقولها سرا ثم يعلن الأولى والثانية، وكذلك في أشهد أن محمد رسول الله. فتكون جمل الأذان كم مع الترجيع؟ تصير 19. والإقامة مع الترجيع 15. أحسنت. يصبح الأذان مع الترجيع 19 جملة، والإقامة 15 جملة. وبعضهم قال أن الترجيع في الشهادة الواحدة يعتبر واحدا، فيعتبر في شهادة أن لا إله إلا الله واحدا، يعني يحسب على أنه واحد، وفي أن محمد رسول الله يحسب على أنه واحد، فتكون جمل
الأذان 17 جملة والإقامة 13 جملة. يقول المصنف: فإن رجعهما فلا بأس، يعني إن أذن بطريقة الترجيع فلا بأس. قالوا: لأنه أذان أبي محذورة رضي الله عنه. وبعض الفقهاء رحمهم الله ذكروا هناك حكمة أو سبب في أن النبي صلى الله عليه وسلم استمع إلى أذان أبي محذورة أو أمره بالترجيع أو أذن له به. قالوا: أصل القصة والخبر هذا لما فتح النبي صلى الله عليه وسلم مكة جاء جملة من الصبيان إلى النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة، وكان هؤلاء الصبيان يسمعون الأذان فكانوا يذكرونه على سبيل الاستهزاء، لأنهم باقون على كفرهم، كانوا لا يزالون كفارا. فالنبي صلى الله عليه وسلم طلب منهم أن يؤذنوا، وكان ممن أذن أبو محذورة، فالنبي صلى الله عليه وسلم أعجبه أذانه فاختاره مؤذنا له. قالوا: وندب له النبي صلى الله عليه وسلم الترجيع ليستقر التوحيد في قلبه، لأنه إذا أذن وذكر الشهادة مرة سرا ثم أعلنها ثم ذكرها سرا ثم أعلنها، فذكر بعضهم هذه الحكمة. وعلى كل حال فالمذهب عندنا أن المختار في الأذان يكون 15 جملة والإقامة 11 جملة، وإن رجع فيهما ب19 جملة و15 جملة أو 17 جملة و13 جملة فلا بأس. نعم. ثم ذكر هنا ما هو المستحب. قال: يرتلها، يستحب أن يتمهل في ألفاظ الأذان، ويستدلون على ذلك بحديث فيه ضعف، وهو قول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أذنت فترسل وإذا أقمت فاحذر. وجاء بنحوه عن عمر موقوفا عليه أنه لما فتح بيت المقدس قال عمر رضي الله عنه لمؤذن بيت المقدس: إذا أذنت فترسل وإذا أقمت فاحذم. قال: ويقف على كل جملة، ويقف على كل جملة. وهنا نقول: ما المقصود بالجملة؟ هل الله أكبر جملة مستقلة؟ يعني الجملة هل هي المكونة من مبتدأ وخبر فتكون مستقلة، ولا الجملة المركبة كاملة؟ يقول الحجاوي رحمه الله صاحب الزاد أنه دار بينه حوار مع شيخه الشويكي وهو من فقهاء المذهب، فكان الحجاوي يختار أن التكبير يكون الوقوف فيه على 6 جمل، يعني تقول الله أكبر تقف، الله أكبر الله أكبر الله أكبر، ثم في الأخير الله أكبر الله أكبر. وكان الشويكي يرى خلاف، كان يرى أن تعرب الله أكبر الله أكبر، يعني توصل الله أكبر الله أكبر تقف، الله أكبر الله أكبر تقف، ثم في الأخير الله أكبر الله أكبر تقف. المذهب على الأول أنه يوقف على نهاية كل جملة، فتقول الله أكبر ثم تقف، ثم تقول الله أكبر ثم تقف، وهكذا. ومثله حي على الصلاة، ما يقال مثلا حي على الصلاة حي على الصلاة، إنما يقال حي على الصلاة ثم يقال حي على الصلاة، فتكون هذه جملة مستقلة عن التي بعدها. هذا معنى قول المصنف: ويقف على كل جملة. قالوا: فلا يصل التكبير ولا غيره ببعضه. ويستدلون بما ورد عن النخعي، الإمام إبراهيم النخعي رحمه الله، أنه قال: شيئان مجزومان كانوا لا يعربونهما، الأذان والإقامة. كانوا لا يعربونهما يعني لا يصلونهما. شيئان مجزومان كانوا لا يعربونهما، الأذان والإقامة. قال رحمه الله: وأن يكون قائما على علو كالمنارة لأنه أبلغ في الإعلام. طبعا في المسألة السابقة نسينا نذكر قول في المذهب، نحن ذكرنا أن المذهب أنه يقف على كل جملة مستقلة. هناك قول آخر بأنه يدمج ويوصل، واستدلوا على ذلك بظاهر حديث عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا قال المؤذن الله أكبر الله أكبر فقال أحدكم الله أكبر الله أكبر، فدمج هنا، فهذا قول آخر في المذهب. قال: من المستحبات أن يكون قائما على علو.
قالوا لأن المؤذنين الذين كانوا يؤذنون لرسول الله صلى الله عليه وسلم كانوا يؤذنون قياما، والنبي صلى الله عليه وسلم ورد عنه أنه قال لبلال: قم فأذن، قم فأذن. والإجماع كذلك حكاه ابن المنذر أن السنة أن يؤذن الرجل قائما، وحكاه عنه ابن قدامة رحمه الله. فما الحكم لو أذن الشخص قاعدا؟ يصح مع الكراهة. نعم، طبعا قالوا الذي يؤذن قاعدا إما أن يكون له عذر أو لا، فإن كان له عذر صح أذانه دون كراهة، وإن لم يكن له عذر صح أذانه مع الكراهة. وذكروا أيضا هنا مسألة لو أذن ماشيا أو راكبا في السفر ونحوه صح أذانه مع الكراهة. قال: وأن يكون متطهرا من الحدث الأصغر والأكبر. ويستدلون بما جاء في حديث أبي هريرة وفيه ضعف: لا يؤذن إلا متوضئ. طبعا جاء مرفوعا وموقوفا، ومرفوعا فيه ضعف ويصح موقوفا. ثم قال المصنف: ويكره أذان جنب وإقامة محدث، يعني يكره الأذان من الجنب وتكره الإقامة من المحدث. فدل مفهوم الكلام هذا على أن الأذان من المحدث غير مكروه. طبعا الجنب من عليه حدث أكبر، عليه جنابه، عليه موجب من موجبات الغسل، والمحدث هو الذي عليه حدث أصغر، يعني من نواقض الوضوء. فبالنسبة لأذان الجنب أذانه مكروه، وإقامته ما حكمها؟ طبعا الأذان ممكن يؤذن خارج المسجد، لكن الإقامة ستكون الإقامة داخل المسجد، فما حكم إقامته؟ قالوا: إن كان قد خفف حدثه بالوضوء ودخل المسجد فإن إقامته تصح مع الكراهة. طبعا يلزمه بعد ذلك أن يخرج للاغتسال لا شك. قالوا: وإن لم يكن خفف حدثه فإقامته صحيحة وفعله محرم وعليه الإثم. لماذا أثموا في هذه الحالة؟ أيوة، قالوا: مكثه في المسجد مع وجود الجنابة عليه استحق به الإثم، قياسا على من أذن في مكان مغصوب. قالوا: فمن أذن في مكان مغصوب صححنا أذانه وحرمنا فعله، اللي هو الأذان في مكان غصب. نعم. قال: وفي الرعاية يسن أن يؤذن متطهرا من نجاسة بدنه وثوبه. طبعا قاسوا الطهارة من النجاسة على الطهارة من الحدث. قال: مستقبل القبلة لأنها أشرف الجهات، وقد كان مؤذن رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤذنون مستقبلي القبلة. وقد حكى ابن قدامة رحمه الله الإجماع على استحباب الاستقبال، وقبله ابن المنذر حكاه أيضا. قال المصنف: جاعلا إصبعيه السبابتين في أذنيه لأنه أرفع للصوت. طبعا قال: جاعلا إصبعيه السبابتين. المصنف رحمه الله ذكر كيفية جعل الإصبع، قال: تكون الإصبعين وتكون السبابتين في الأذنين. وفي المذهب صور أخرى، فبعضهم قال لا تلزم أن تكون السبابتين، فيمكن أن يضع غيرهما. وبعضهم ذكر صورة أخرى أن يضم أصابعه إلى راحتيه، تكون بهذه ويضعها على أذنيه. وبعضهم ذكر صورة ثالثة بأن يعني يبسط أصابعه دون راحتيه هكذا. وبعضهم ذكر صورة رابعة بأن تكون بالراحتين مبسوطة اليدين، يعني تكون الراحتين هي التي على الأذنين. والمقصود في الأخير هو أن يكون هناك وسيلة تؤدي إلى أن يرفع الصوت. نعم، فسواء فعل هذه الطريقة أو غيرها من الطرق. قال رحمه الله: غير مستدير فلا يزيل قدميه في منارة ولا غيرها. وبعضهم قال لا، إن أذن في المنارة فإنه يستدير، لأن المطلوب أن يسمع الجهات، أن يسمع من في الجهات. نعم. ثم قال: ملتفتا في الحيعلة يمينا وشمالا، أي يسن أن يلتفت يمينا لحي على الصلاة، وشمالا
لحي على الفلاح لما روى أبو جحيفة قال رأيت بلالا يؤذن أتتبع فاه ها هنا وها هنا. وفي رواية أبي داود فلما بلغ حي على الصلاة حي على الفلاح التفت يمينا وشمالا. قالوا والالتفات يكون من بداية الحي على، يعني إذا قلت حي على الصلاة تلتفت من بدايتها. بعضهم يستقبل بوجهه ثم يلتفت، قال لا، يلتفت في اليمين حي على الصلاة ثم في اليسار حي على الفلاح، فيكون التفاته في حي على الصلاة جهة اليمين والتفاته في حي على الفلاح جهة اليسار أو الشمال. وبعضهم قال يلتفت في الجهتين في الحيعلة الواحدة، يعني يقول حي على الصلاة يمينا ثم يكمل حي على الصلاة يسارا. ولكن فقهاء المذهب خطأوا هذه الصورة وإن حكيت قولا في المذهب. ثم قال رحمه الله ويرفع وجهه إلى السماء فيه كله يعني في إيش؟ في الأذان كله. لماذا قال فيه كله؟ لأن بعضهم قال يرفع عند كلمة التوحيد الشهادة أشهد أن لا إله إلا الله، فبعضهم قال هذا. المصنف يختار أنه يرفع وجهه إلى السماء فيه كله قائلا بعدهما، يعني بعد الحيعلتين بأذان الصبح ولو أذن قبل الفجر الصلاة خير من النوم مرتين. ويسمى ماذا؟ ويسمى هذا بالتثويب. نعم. استدل المصنف على ذلك قال لحديث أبي محذورة رضي الله عنه وذكره في التحشية هنا، قال فإن كان صلاة الصبح قلت الصلاة خير من النوم، الصلاة خير من النوم. قالوا ولحديث بلال أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أثوب في الفجر، رواه ابن ماجه. قال ولأنه وقت ينام الناس فيه غالبا. ثم قال ويكره يعني إيش؟ التثويب في غير أذان الفجر وبين الأذان والإقامة، لأنه جاء في حديث بلال أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أثوب في الفجر ونهاني أن أثوب في العشاء، وهذا رواه أحمد ولكن فيه ضعف. ويستدل على ذلك بأنه ثبت عن ابن عمر وسيأتينا في آخر الباب أيضا أنه دخل مسجدا في صلاة الظهر فسمع المؤذن يثوب في أذان الظهر فقال اخرج بنا فإن هذه بدعة. ولذلك سيأتي في نهاية كلام المصنف حكم الخروج من المسجد بعد الأذان. وقال وبين الأذان والإقامة. كيف وبين الأذان والإقامة؟ ويقول ويكره في غير أذان الفجر وبين الأذان والإقامة. قالوا فلا يدعى الناس في أي صورة من الصور، لا يقال تعالوا صلوا هلموا إلى الصلاة أو شيء من هذه الأمور، فإنها غير مشروعة. هنا مسألة لما ذكرنا استقبال القبلة ذكرنا من المستحبات، طبعا المصنف هنا ذكر 11 مستحبا في الأذان. ما الذي يترتب على ترك المستحبات هذه؟ لو أن شخصا تركها ما حكم أذانه؟ يصح مع الكراهة، يصح أذانه مع الكراهة. في شرح الوجيز قال استقبال القبلة مستحب لكل ذاكر وقارئ، يعني هو سيذكر هنا المواضع التي يستحب للإنسان أن يستقبل فيها القبلة والمواضع التي لا يستحب. يقول في شرح الوجيز استقبال القبلة مستحب لكل ذاكر وقارئ ومسبح وناسك كالوقوف بعرفة ومزدلفة ومنى. وإذا استحب لهذه فلا أن يستحب للذكر المتعلق بالصلاة أي الأذان أولى، يعني هذه مواضع يقول يستحب فيها استقبال القبلة. قال وهذا بخلاف الخطبة فإنها خطاب للحاضرين، وذلك مثل إقراء القرآن وتدريس الحديث والفقه، فإن السنة فيه استقبال المستمعين له، ولذلك استحب في الحيعلتين الالتفات إلى المخاطبين لأنه خطاب لآدمي بخلاف سائر كلمات الأذان. فهو هنا ذكر جملا من الحكم، ذكر مواضع يستحب فيها استقبال القبلة ومواضع لا يستحب فيها استقبال القبلة، وحكما ذكرت في هذا الأمر. ولذلك سيأتينا بعد قليل ما حكم قول حي على الصلاة أو نحوها أو ترديدها أثناء كون الإنسان يصلي نافلة لو رددها سرا، هل تردد هذه أم لا؟
لأن بعضهم يقول هذه تختلف عن بقية الأذان، ما في الأذان كله ذكر، والذكر يشرع في الصلاة أن تذكر الذكر في الصلاة، بخلاف قول حي على الصلاة وحي على الفلاح، فهي خطاب للآدمين فلا تقال في أثناء الصلاة. سيأتي إن شاء الله. تفضل. قال رحمه الله: وهي أي الإقامة 11 جملة بلا تثنية وتباح تثنيتها، يحضرها أي يسرع فيها ويقف على كل جملة كالأذان، ويقيم من أذن استحبابا، فلو سبق المؤذن بالأذان فأراد المؤذن أن يقيم فقال أحمد: لو أعاد الأذان كما صنع أبو محذورة رضي الله عنه، فإن أقام من غير إعادة فلا بأس. قاله في المبدع في مكانه، أي يسن أن يقيم في مكان أذانه لسهو، لأنه أبلغ في الإعلام، فإن شق كان أذن في منارة أو مكان بعيد عن المسجد أقام في المسجد لئلا يفوته بعض الصلاة، لكن لا يقيم إلا بإذن الإمام. نعم، ذكر هنا جمل الإقامة، قال هي 11 جملة بلا تثنية وتباح تثنيتها. 11 جملة بلا تثنية، يعني بلا تثنية إيش؟ إيش المقصود هنا بلا تثنية؟ لجميع الجمل؟ أيوه، بلا تثنية قد قامت الصلاة، هنا المقصود. وتباح تثنيتها يعني تباح تثنية الإقامة. قالوا لأنها هي إقامة بلال، ولأنها هي الواردة في الحديث الذي ذكرناه قبل قليل، أمر النبي صلى الله عليه وسلم بلالا أن يشفع الأذان وأن يوتر الإقامة، فالمذهب أخذ بهذا اللفظ يوتر، فقال كل جمل الإقامة تكون وترا. جاء في بعض الألفاظ ذكرتها لكم قبل قليل إلا الإقامة، يوتر الإقامة إلا الإقامة، يعني إلا جملة قد قامت الصلاة فتثنى. قال يحضرها أي يسرع فيها، وذكرنا هذا قبل قليل أيضا في الحديث: إذا أذنت فترسل وإذا أقمت فاحذر، وقلنا ورد موقوفا على عمر رضي الله عنه: وإذا أقمت فاحذم. قال ويقف على كل جملة كالأذان، وذكرنا هذا أيضا قبل قليل. ويقيم من أذن استحبابا، يعني الذي يؤذن يستحب أن يكون هو الذي يقيم فلا يقيم غيره، لأنه جاء في حديث زياد الصدائي أنه أذن فجاء بلال وأراد أن يقيم، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أخا صداء أذن ومن أذن فهو يقيم، وهذا الحديث فيه ضعف. وقالوا لأنهما ذكران يتقدمان الصلاة فيسن أن يتولاهما واحد كالخطبتين. يقول فلو سبق المؤذن بالأذان فأراد المؤذن أن يقيم، يعني جاء واحد أذن قبل المؤذن وجاء المؤذن وأراد أن يقيم، يقول الإمام أحمد: لو أعاد الأذان كما صنع أبو محذورة، ولو أقام بدون إعادة صح ذلك. قال فإن أقام من غير إعادة فلا بأس. قاله في المبدع، لأنه جاء في خبر عبد الله بن زيد في رؤيا الأذان: ألقه على بلال، فأذن بلال. ومن الذي أقام؟ بلال أذن وعبد الله بن زيد هو الذي أقام في رؤيا الأذان. نعم. قال في مكانه، يعني يستحب أن تكون الإقامة في مكان الأذان، يعني إذا أذن مثلا على علو وارتفاع كما لو أذن على سطح المسجد أو في مكان عالي فيقيم في ذلك المكان. طيب وش دليلهم؟ طبعا هذا من مفردات الحنابلة أن يقيم في مكان الأذان. يستدلون على ذلك بحديث بلال أنه كان يقول للنبي صلى الله عليه وسلم: لا تسبقني بآمين. وش وجه الدلالة؟ أيوة، أنه يحتاج إلى وقت حتى يصل إليهم. يقول للنبي صلى الله عليه وسلم اللي هو بلال: لا تسبقني بآمين، فهو يحتاج. قال الإمام أحمد رحمه الله ذكر هذا، قال: ولا أعرف دليلا إلا حديث بلال عندما قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تسبقني بآمين، يعني أنه كان يؤذن في مكان بعيد فكان يحتاج وقتا حتى يصل في الصف ويؤمن مع النبي صلى الله عليه وسلم. يقول الإمام أحمد: لم يبلغني فيه شيء إلا حديث بلال. طبعا في الإنصاف صوب أنه يقيم في المسجد، المرداوي صاحب الإنصاف قال يقيم في المسجد ولا يقيم في مكان أذانه، واستدل على ذلك بقول عبد الله بن شفيق: من السنة الأذان في المنارة والإقامة في المسجد.
يقول فإن شق كان أذن في منارة أو مكان بعيد عن المسجد أقام في المسجد. يعني هم يقولون يستحب أن يقيم في مكان الأذان استحبابا، ولو كان عليه مشقة فيقيم في المسجد ولا يقيم في مكان أذانه، لكن لا يقيم إلا بإذن الإمام. قالوا لأن بلال كان يستأذن النبي صلى الله عليه وسلم في الإقامة، وفي حديث زياد الصدائي أنه قال للنبي صلى الله عليه وسلم فجعلت أقول أقيم يعني يستأذن النبي صلى الله عليه وسلم. تفضل. ولا يصح الأذان إلا مرتبا كأركان الصلاة متواليا عرفا، لأنه لا يحصل المقصود منه إلا بذلك، فإن نكسه لم يعتد به، ولا تعتبر الموالاة بين الإقامة والصلاة إذا أقام عند إرادة الدخول فيها، ويجوز الكلام بين الأذان وبعد الإقامة قبل الصلاة. ولا يصح الأذان إلا من واحد ذكر عدل ولو ظاهرا، فلو أذن واحد بعضه وكمله آخر، أو أذنت امرأة أو خنثى أو ظاهر الفسق لم يعتد به. ويصح الأذان ولو كان ملحنا أي مطربا به، أو كان ملحونا لحنا لا يحيل المعنى، ويكرهان، ومن ذي بثغة فاحشة، وبطل إن أحيل المعنى. نعم. سيذكر المصنف رحمه الله هنا ما يشترط في الأذان، والمصنف ذكر 5 شروط، وسنضيف عليها 6 شروط أخرى ذكرها فقهاء المذهب. الشرط الأول قال ولا يصح الأذان إلا مرتبا، هذه شروط كأركان الصلاة. قالوا لأن النبي صلى الله عليه وسلم علمه للصحابة مرتبا، ولأنه شرع مرتبا، ولأن المقصود منه يختل بعدم الترتيب. وذكروا فقهاء المذهب أنه لا نزاع في اشتراط الترتيب، ذكره المرداوي في الإنصاف. الشرط الثاني أن يكون متواليا عرفا، قال لأنه لا يحصل المقصود منه إلا بذلك، وسيذكر بعد قليل أنه يبطله السكوت الطويل والكلام الكثير، ويبطله النوم وغيره، فلا بد أن يكون متواليا. فإن نكسه لم يعتد به، فإن نكسه يعني نكس جمل الأذان، بدأ من الوسط أو بدأ من الآخر، قال لم يعتد به يعني لم يصح. قال ولا تعتبر الموالاة بين الإقامة والصلاة إذا أقام عند إرادة الدخول فيها. يقول لو أقام ثم انشغل بشيء ليس خارجا عن الصلاة وإنما هو لمصلحتها، كما ورد أن النبي صلى الله عليه وسلم بعدما أقام بلال تذكر أنه على غير وضوء فذهب فتوضأ ثم عاد، فهذا لا بأس به. قالوا وكذلك لو انشغل الإمام بعد الإقامة بترتيب الصف الذي يليه أو ترتيب الصفوف والتنبيه عليهم ونحوه، فإن هذا لا يضر. ولذلك قيده المصنف قال إذا أقام عند إرادة الدخول فيها، يعني إذا كان يريد الدخول في الصلاة. أما لو كان لا يريد الدخول فيها فهنا لابد من إعادة الإقامة. ويجوز الكلام بين الأذان وبعد الإقامة قبل الصلاة. ويجوز الكلام بين الأذان، هل المقصود في عبارة المصنف هنا بين جمل الأذان ولا بين الأذان والإقامة؟ غالبهم قال الثاني. نعم، غالب الفقهاء الذين شرحوا قالوا المقصود يعني بين الأذان والإقامة، لأنه قال بعد ذلك وبعد الإقامة قبل الصلاة، فدل على أن الكلام هنا جائز في موضعين، إذا كان بين الأذان والإقامة، وإذا كان بعد الإقامة وقبل الصلاة. وبعض الفقهاء قالوا حتى بين جمل الأذان، لكنه هذا قول مضعف في المذهب. ما دليلهم؟ قالوا أن النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم أقيمت الصلاة وكان يناجي رجلا في جانب المسجد، فما قام للصلاة حتى نام بعض القوم. قالوا فدل على أن النبي صلى الله عليه وسلم انشغل بأمر وبكلام بين الأذان وبين الإقامة وقبل الدخول في الصلاة. قال ولا يصح الأذان إلا من واحد، هذا الشرط الثالث من شروط صحة الأذان. ذكرنا أن يكون مرتبا وأن يكون متواليا، والشرط الثالث أن يكون من واحد. ثم قال
ذكر هذا الشرط الرابع، ثم قال عدل هذا الشرط الخامس. قال ولو ظاهرا، أي المقصود هنا العدالة الظاهرة اللي ذكرناها قبل قليل، وقلنا أنها تعتبر هنا وتعتبر طبعا إذا أطلق الفقهاء العدالة في المذهب فالمقصود العدالة ظاهرا وباطنا، لكنها في مواضع يقصد منها العدالة ظاهرا دون العدالة الباطنة، مثل الأذان هنا ومثل ولي النكاح ومثل المواضع التي ذكرت لكم. طيب، قال ذكر المرداوي رحمه الله ذكر أنه لا يعلم خلافا في اشتراط هذا الشرط، ثم قال فلو أذن واحد بعضه وكمله آخر، هذا تفريع على الشرط الثالث، لأنه قال من واحد، فلو جاء واحد أذن بعض الأذان وجاء الثاني كمل، قال لم يعتد به يعني لم يصح. أو أذنت امرأة لم يعتد بأذانها، طبعا المقصود أذنت الأذان الذي تسقط به فرض الكفاية، ليس المقصود أنها أذنت لوحدها أو أذنت لنساء، لأن ذكرنا قبل قليل المذهب يكرهون الأذان للمرأة، مقصود يكرهون أذان المرأة لها، لكنها لا يسقط فرض الكفاية بأذان المرأة، هذا المقصود. أو خنثى أو ظاهر الفسق. ومن المقصود هنا بالفاسق؟ الفاسق من المقصود به؟ من فعل كبيرة أو أكثر من صغيرة، يقولون فقهاء المذهب من فعل كبيرة أو أكثر من صغيرة، يقولون يعني من فعل كبيرة من كبائر الذنوب أو أكثر من فعل صغيرة، يعني استمر وداوم عليها فيوصف بأنه فاسق. قال لم يعتد به يعني لم يصح فسقه. عندنا مستور الحال الذي لا يعلم منه فسق ولا يعلم منه عدالة، ما حكم أذانه؟ يصح أذان مستور الحال. طيب، ما هي الشروط التي لم يذكرها المصنف وذكرها بعض الفقهاء؟ الشرط السادس الإسلام، لأنه قربة والأذان لا يصح من الكافر. الشرط الذي يليه العقل، فلا يصح الأذان من مجنون لأنه لا نية ولا قصد له. الشرط الذي يليه التمييز، فلا يصح الأذان من صغير، وسيأتي الكلام بعد قليل على حكم أذان المميز. الشرط التاسع أن يكون ناطقا، فلا يصح الأذان من الأخرس لأن أصل هذا لا يمكن منه. الشرط العاشر النية، أن يكون الأذان منويا. قالوا فمن أذن ثم صرف نيته بالأذان لم يعتد بأذانه. كيف صرف نيته؟ أيوة، كان يريد يتدرب أو يعلم غيره، قالوا فهذا لا يعتد به. والشرط الأخير الحادي عشر أن يكون في الوقت إلا في الفجر، أن يكون الأذان في الوقت إلا الفجر. أذان يا شيخ؟ أن يكون في الوقت إلا الفجر. هذه 11 شرطا، أن يكون مرتبا متواليا من واحد ذكر عدل مسلم عاقل مميز ناطق بنية في الوقت إلا الفجر. الفجر يجوزنا، سيأتينا بعد قليل.